نلقى المحمد يا رسول الله. قوموا اسمعوا تربحوا في القرآن قال الله، وما تشاءون إلا أن يشاء الله. حسين يرقى المدحك يا نبي استفتاح، أنا من خاطرك يا نبي أسكن من حدك وارتاح. الله يعطيك العافية. أنا شاهد كوكب الدهر في كل مساء وصباح. هادي على الجلاب كمان سهران، كل الشباب سهرانين. حويتي عبدو، كل سنة وأنت بخير. بخير قاعد عليك حبيبي. وأولادك يا رب. الله يخليك. الله يحفظك. شو وين كنت؟ والله عم نشتغل، شنو نعمل؟ الله يرزقك يا رب. في شغل بهالوقت؟ الحمد لله، شكر الله. الحمد لله دائما، الحمد لله. الله يقويك يا رب. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، فيديو المسحر. يعني انا عم سكر محلي، حضيت فيه، قلت بدي اعمل مقطع فيديو لفرجيكم المسحر، وكنت هلا عم نزلكم الصور والافلام والفيلم بخصوص المونديال، وان شاء الله يا رب كمان يعجبكم فيلم المونديال والصور اللي نقلنا لكم اياها مباشرة من شارع بورسعيد. المينا. احلى فيكم، رمضان كريم.